التمرين اليوم يتعلق بالبنيات الجبرية. سننجز الجزء الثاني منه. بالنسبة للجزء الأول سبق وأن أجزناه. جو بونس مع هذا لا كيسيون بلي مكاينش تمرين سابق. سينون سأذكر بالنتائج التي سنحتاجها في هذا الجزء هذه اللي هي هذه. دونك اون بوز عندك بعد هذا الجي هو ار موان ان دومي، وهذا لا لوا ستار. دونك مهما يكون اكس و من جي كاري فإن اكس اطوال ايكغيك كتساوي اكس زائد ايكغيك موان 2 اكس ايكغيك. اون بوز اي كتساوي لنا المصفوفة الوحيدية اي ا هاد المصفوفة هادي اي ام دو اكس كتساوي لنا اكس في ا زائد اي افيك اكس ابارتونون ا جي. اون كونسيدير لونسومبل او اللي كيساوي لنا ام دو اكس حيث اكس ابارتيان ا جي. السؤال الأول فيريفيكو ا كاري كتساوي لنا موان 2 ا puis montrer que E est stable dans M de R menu de la multiplication. Donc هذه calcul simple قوموا به، والهدف منه هو كنضفو في إنجاز جداء مصفوفتين. دونك باش تبين أن هذا E stable dans M de R مستقر من M de R مزودة بالضرب، إما أنك تاخذ دو إليمون دو E ويجب أن تجد أن جداءهما كيعطيك أن إليمون دو E، ou bien كتاخد كما نقوم الآن مهما يكون إكس و إيكغيك كتاخدهم من هاد جي كاري. يجب أن تجد أنه يعطيك واحد التعبير ام ديال واحد التعبير، هاد التعبير يكون كينتمي للجي. دونك أون ام دو إكس ضرب ام دو إيكغيك كتساوي ام دو إكس هي إكس في أ زائد إي. دونك إكس في أ زائد إي مضروبة في إيكغيك أ زائد إي كتساوي إكس إيكغيك في أ كاري زائد إكس أ في إي تعطيك إكس أ، إي في إيكغيك أ تعطيك إيكغيك أ زائد إي في إي تعطينا إي تساوي أ كاري تساوي لنا موان 2 أ. دونك هذه ستعطينا موان 2 أ زائد إكس أ زائد إيكغيك أ زائد إي. نعمل بأ دونك باش نلقاو ام دو كوا تعمل بأ تساوي إكس زائد إيكغيك ناقص 2 إكس إيكغيك عامل لأ زائد إي تساوي ام، لأن لقينا واحد التعبير في أ زائد إي. دونك هذه ام دو إكس زائد إيكغيك ناقص 2 إكس إيكغيك تساوي ام دو، نعود إلى إكس ستار إيكغيك هي اللي كتعطينا إكس زائد إيكغيك موان 2 إكس إيكغيك. دونك تساوي لنا ام دو إكس ستار إيكغيك. بما أن هاد إكس ستار إيكغيك ينتمي إلى جي فإن ام ديال هاد التعبير اللي كينتمي لجي ينتمي ل ام. دونك بويسك إكس ستار إيكغيك ينتمي إلى جي، donc on a ceci implique que m de x star y ينتمي إلى E. Soit fait l'application de G هذه question 2 vers E tel que بما يكون x ينتمي ل G فإن phi de x كتساوي لنا m de x. السؤال الأول montrer que phi est un isomorphisme de تشكل تقابلي de G menu de star vers E menu de la multiplication. Puis on déduire la structure de E menu de la multiplication. Donc باش نبينو أولا أنه homomorphisme تشاكل homomorphisme. C'est-à-dire on va prendre deux éléments de G carré, deux éléments qui appartiennent à G carré. On va trouver, donc
قلنا مهما يكون إكس و إكغيك كينتميو للجي كاري. باش تبين أنه تشاكل يجب أن تجد ما يلي: أن في دو إكس ستار القانون ديال الجي، لأن تشاكل من الجي مني بستار فيغ أو مني ملتيبليكاسيون. دونك إكس القانون ديال هاد الجي اللي هو ستار إكغيك تلقاه كيساوي لنا في دو إكس على حدة القانون ديال هاد أو اللي هو الملتيبليكاسيون في دو إكغيك. دونك نحسبو هادي هي الأولى. دونك في إكس ستار إكغيك يساوي كيساوي في دو إكس ستار إكغيك، قلنا هي إكس زائد إكغيك موا 2 إكس إكغيك تساوي إم دو، وفي دو إكس هي إم دو إكس بحيث إكس كينتمي للجي. دونك هادي راه باينة بأنها كتنتمي للجي. دونك إم دو إكس زائد إكغيك ناقص 2 إكس إكغيك تساوي إم دو ديال شي تعبير كتساوي إم دو إكس كتساوي إكس في أ زائد إي، كتساوي إكس زائد إكغيك ناقص 2 إكس إكغيك في أ زائد إي. قلنا الآن سنحسب في دو إكس والتي سبق وأن حسبناها في دو إكغيك، حسبنا عفوا إم دو إكس مضروبة في إم دو إكغيك. دونك هذه فقد وجدنا سابقا بأنها تساوي، دونك وضعنا إكس في أ زائد إي مضروبة في إكغيك أ زائد إي، وجدنا أنها تساوي لنا إكس زائد إكغيك ناقص 2 إكس إكغيك في أ زائد إي. دونك ومنه قلنا لوغ في دو إكس إطوال ستار إكغيك كيساوي لنا في دو إكس ملتبليي باغ في دو إكغيك. دونك ومنه في إتان هومومورفيزم تشاكل de G menu de star vers E menu de la multiplication. الآن سنبين أنه بيجكتيف تقابل باش يكون إيزومورفيزم. دونك باش تبين أنه تقابل غتاخد شي عنصر، أن يعني كل بيجكتيف كل عنصر مجموعة الوصول اللي هي E، كل عنصر مجموعة الوصول E خصو يكون كيملك سابق وحيد من مجموعة الانطلاق هاد الجي بالتطبيق اف. كل عنصر مجموعة الوصول عنده سابق وحيد، ما يمكنش تلقى شي عنصر مجموعة الوصول ما عندوش سابق او لا عنده اكثر من سابق. لذلك انت تختار عنصر من مجموعة الوصول عندك مهما يكن ام دو ا ينتمي الى او، هل ستجد أنه يملك سابق وحيد؟ دونك فإن في دو إكس عندي واش غتوجد لك واحد الإكس من الجي بحيث في ديال هذاك الإكس هي اللي أعطتنا هذا إم دو أ. هذا هو ما نبحث عنه. دونك في دو إكس كتساوي إم ديال هاد أ، هذا يكافئ لنا أن في دو إكس هي إم دو إكس تساوي إم دو أ، هذا يكافئ لنا في دو إكس هي إكس في أ زائد إي كتساوي لنا بتيتا غرونتا زائد إي. دونك هذا يكافئ لنا، مكتجيش وتختزل كتعمل أولا إكس ناقص أ مضروبة عامل لي غرونتا تساوي لنا إي موان إي، دونك تعطينا المصفوفة المنعدمة. احنا في المصفوفات. هذا يكافئ أن إكس
نعلم أنها تخالف الصفر، هي التعبير ديالها. دونك وبالتالي فإكس ناقص هي كتساوي النصف، دونك إكس تساوي ومنه دونك وجدنا كل عنصر من مجموعة الوصول يملك سابق وحيد بهذا التطبيق فيه. لو كان مثلا فوقاش كيكون عندك أكثر من سابق، مثلا لو كان عندك واحد التعبير فيه في الآخر كتلقى القيمة المطلقة ديال إكس، القيمة المطلقة ديال إكس يعني تساوي يعني مثلا هذه مثلا حالة القيمة المطلقة لإكس كتساوي يعني راه إكس كيساوي أو موا دونك هذا ماشي تقابل. دونك نستنتج أن هذا phi est bijectif de G mené de star vers E de mené. Donc, on conclut que phi est bijectif de G vers E. Donc, انت كتكتب هاد الخلاصة هادي في الآخر. Puisque chaque élément de l'ensemble d'arrivée de E admet un unique antécédent de G par l'application phi. Puis on déduire la structure de E menée de multiplication. Donc كما ذكرت سابقا نرجعو لهنايا، عندك G menée de star est un groupe commutatif زمرة تبادلية، وهذا في تشاكل ايزومورفيزم تشاكل. دونك هنا في الاخر كدير بعد النتيجة عندك دونك باغ سويت نسيت مكتبهاش ولكن خاصك تكتبوها في دونك غتكتب اي ان ايزومورفيزم تشاكل تقابلي دو جي مني ستار فيغ او مني دو ملتيبليكاسيون. عاد من بعد غتستنتج puisque مني G mené de star est un groupe commutatif et phi est un isomorphisme de G mené de star vers E mené de multiplication, on conclut que E mené de la multiplication est un groupe commutatif aussi. زمرة تبادلية. دونك 3 on pose B كتساوي لنا هاد المصفوفة هادي. دونك عندك اي هذه المصفوفة الوحيدية، والمصفوفة بي عند هاد لي زان في هاد الكوطي هذا. vérifier que B كتساوي M de 1 puis déterminer B moins 1. دونك هاد vérifier هي باش نطفى باش نوجدو B moins 1. دونك قلنا M de 1 تساوي دونك كتعوض X ب 1 دونك تعطيك واحد في A اللي هي A زائد E. دونك إلا جمعت هاد المصفوفتين إذا قمت بإنجاز مجموع مصفوفتين ستجد أنه يساوي فعلا B. دونك يساوي لنا B. puis déterminer B moins 1. puisque هاد في تشاكل تقابلي من هاد G مني دو ستار et vers E مني دو ملتيبليكاسيون. حنا شفنا العنصر، عرفنا العنصر المحايد في هاد الجي، عرفنا السيميتريك دو شاك إليمون دو جي. دونك حنا غنوجدو السيميتريك ديال هاد ام دو ان بهاد ديال بي موان ان بهاد التشكل التقابلي. دونك شنو كدير؟ اولا كترجع كتوجد السيميتريك ديال ان، سيميتريك دو ان. داكشي علاش بينا حنا ننبه هي ام دو ان، كتوجد السيميتريك دو ان في هاد الجي بهاد لا لوا ستار كما قلنا كما كتبت عندك اكس بريم كيساوي اكس على 2 اكس موان زان. فهادي نرجع هادي سيميتريك في هاد دو شاك إليمون دو جي هو هذا. دونك حنا بالتالي فالسيميتريك دو ان ستجد واحد على 2 نضربو في واحد موان زان دونك تعطينا واحد. دونك السيميتريك دو ان في جي هو ان، ومنه دونك ستجد أن سيميتريك دو بي أي بي موان زان
هي ام دو ان كذلك، يعني هي بي. يعني فقط شفويا. دونك انت غتكتب هذه بويسك لو سيميتريك دو ان هو ان. دونك انت كتوضع في دونك غتوجد السيميتريك ديال هذه بالتطبيق في. دونك في دو ان، يعني في دو ان كيساوي لك دو ام دو ان. هاد ان هو السيميتريك ديال هاد ان في هاد الجي مني دو ستار. وبالتالي دونك ف بي موان زان كتساوي بي. بنفس الطريقة لهنايا في السؤال مونطري كو مهما يكون ان ينتمي لان ايطوال فإن بي أس ان كتساوي ام ديال واحد ناقص 91 على 2. دونك هذا تبينوها بلا ريكورونس. فقط هنا بالنسبة باش توجد لو بي أس ان موان زان كتساوي بي ان. دونك هنا غتاخد هاد هاد ام دو كوا، هاد التعبير هذا واحد ناقص واحد أس ان على 2. غتشوف السيميتريك ديالو هنايا، ترجع لهنا تعود اكس بواحد ناقص واحد أس ان على 2. ستجد انه السيميتريك تاعو كذلك بحال هنا كما هو واحد ناقص واحد أس ان على 2. دونك بالتالي ففي ديال واحد ناقص واحد أس ان على 2 هي ام. غتعطيك دونك السيميتري قلنا ديال هاد التعبير هذا هو نفسه بعد الحساب. غتبينها بالحساب فقط حنا باش نربحو الوقت. دونك وبالتالي ففي ديال هذا واحد ناقص واحد أس ان على 2 كيساوي ام ديال هاد واحد ناقص واحد أس ان على 2. دونك بالتالي كتستنتج ان بي أس ان موان زان هي السيمتريك تاعها هي بي ان. شكرا لكم على المتابعة، ونلتقي مع تمارين أخرى. شكرا لكم.